راكم؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس. نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. فيديو اللي كتعجبكم بزاف، اللي كتطلبوها مني بزاف، اللي كتقولي لي درنا منهم بزاف، اللي هما روتينات. دونك المهم انا راكم عارفيني غادي نبارطاجي تو سامبلومون هاد الليله. زعما ملي غندخل للدار بداكشي ملي غادي يبدا حتى غادي يسالي كيف ما كيكون دائما، ولا يمكن الا كانت شي حاجه مبدله هي غادي تشوفها اون سي جامي. بي فوالا دونك جيسبر ان هاد لا فيديو غادي تعجبكم. ودابا غادي نمشي مور البنات، دونك غنمشيو مور ملك لاكريش، غنمشيو مور ايناس ليكول، وعاد ديك الساعه غادي ندخلوا للدار، وعاد غادي نفكروا شنو غناكلوا. المهم داكشي الافكار تيكونوا في الطريق، كتكون انت غادي في الطريق ماشي انت، المهم انت لا المهم انا غاديه في الطريق وانا كنفكر تنقول خاصني ندير هادي خاصني ندير هادي. داكشي كيجي او فور ا ميزور، ما كنفكرش داكشي قبل سورتو التوجات ديال العشاء كنخليها حتى كنوقف في الكوزينه. ما كتخرجش عندنا بزاف، الوغ ملي كتخرج كندموها. دونك جينا لهنايا، سا سي لو شاتو دو لا هول. دونك سي شاتو دو لا هول. المهم تو سامبلومون غير غنتمشاو شويه واحد اون دومي اور هكاك. سورتو كو دابا مابقاش كيطيح الظلام بكري، دونك الظلام ولا كيطيح حتى ديك 6 جو بونس. اي دونك فريمون المهم اون اسي دو بروفيتي شويه من واحد الجو زوين، لان ابخي ملي كيخيب الجو راه كيخيب البقا. ياه مالك كتهضر؟ يلا مالك جبتها من لاكريش بلي با موسخين، راه ماشي حيت كانت كتلعب في لو باك ا سابل. صافا كوكو؟ وي بابا كوا؟ وي بسم الله. بابا يالي. وي بابا ديالي، قولو بابا ديالي. دخلنا للدار كيفي ايش فيكو ايناس كانت عندها لا جيم. Mais c'était vite fait, hein. C'était vite fait. Oui, ça passe super vite la gym. Et vu qu'on avait deux toutes, المهم tu dois prendre ta douche. المهم طيحت الماسك ديال الشعر، هذه هي c'est حالتي. Malek. مالك خداتو؟ Oui, elle est là. اللي عنده الدراري. يلا عيش. دونك قلت لكم غادي نغسلهم، فوالا بغيت نبروفيتي في الوقيته اللي غادي يكون كنوجد فيها العشاء. ديك الساعات غادي ندير Tu لهم. avais dit qu'on n'allait pas faire. Faire quoi? Quand je t'avais dit qu'est-ce qu'on allait faire, toi tu avais dit que on va manger, et ensuite Malek va dormir, ensuite on va jouer au Monopoly. Oui. Et on va prendre. اه tu veux toi aussi واخ. الناس بعدا الا كنتو كتسولوا مع راسكم، دونك سي هذا ديال ايلو بودي، دونك هذا سي لو ساني شاين هو اللي باقي عندي. فوالا ومازال عندي ان فيت الاخر اللي كان عندي اللي هو كوكو شاين، وهذا بحالو ساني شاين. سي تو سامبلومون بور ايدغاتي الشعر. كيكي اجي لنا سي de la noix de coco. يلا نصوبوا لي شوفو انتي لا مالك؟ وي يلا عيش. دابا مالك الشعر ديال مالك هو الشعر اللي خاصو بزاف ليدغاتاسيون، حيت على باز فوالا عندها الشعر تبارك الله بوكلي.
غادي نبدا غادي نوجد لا كريم، واحد لا كريم وكراميل كنديرها غير باش يبقى الوقت انها طيب ملي غادي نجيو غادي ناكلو بها. غنبدا دابا ساهله فريمون ما خاصهاش الوقت بزاف، وعادي الا كان عندكم كراميل اللي كيتقبطوا تشريوه كاع غادي تهنيو راسكم. مي بون انا ما عنديش وعندي اون فيت داكشي كامل باش كنصوبو، دونك وليت كنصوبو في الدار. راكم عارفين الترموميكس وحداكتو. بي فوالا خليكم معايا وعاد ابري غادي ندوزو لو بلا برينسيبال. اول حاجه خصنا الكراميل، خصنا 3 اشكالات نتاع السكر. دونك عندنا الاول هو لو سكر بران، دونك اللي تيكون لونو بران، دونك بحال لي مارون. دونك هذا خصنا منه 50 غرام. ensuite خصنا نورمالمون 50 غرام ديال لا كاسوناد، وانا ما عنديش لا كاسوناد كندير لو سكر رو وسا مارش صراحه. اصلا جو بونس لو سكر رو دو كان يكون غير هو الكاسوناد تاعي ما جانيش فرق ما بيناتهم. ومن بعد كنزيدو 30 غرام ديال السكر سنيده، دونك عادي هو اللي كنديرو هنايا. ومن بعد غادي نزيدو 50 غرام ديال الماء. دونك هادشي كامل غادي نشد عليه وغنخليه يطيب 5 ديال الدقائق يلا باش يولي الكراميل 5 دقائق. الوغ من بعد بلا ما نغسل الترموميكس ديالي غادي نجي وغادي نزيد ليلو نص سيترو اللي هي على باس كتجي 500 غرام تاع الحليب. انا غندير لك حليب دمي كريمي، دونك بحيث انا كندير الحليب دمي كريمي كندير 4 البيضات. مي الا كنتو درتو الحليب كومبلي ديك الساعات غديروا يلاه 3 ديال البيضات. دونك غادي ناخذ فوالا 500 غرام اللي غادي نزيد عليها 80 غرام ديال السكر. وفحال اللي كنقول لكم دائما انا هادشي اللي كنديرو انا في الترموميكس نتوما غادي ديروه في البوطه صافي. دونك سي باش غادي تغليو الحليب. دونك حنا بحال اللي قولي غادي نغلي الحليب 80 غرام. صراحه غادي نزيد نقص منها شويه حيت راكم عارفين الكراميل وديك الشيء حلو. غادي نحبس يلاه في 60. مي لا غوسيت الاصليه فيها 80 غرام فوالا. اي دونك غادي ندير هاد ابدا. واهم حاجه اللي هي فاني. دونك الا عندكم ايناس دونك الا عندكم لا فاني. انا هاد النهار عندي كارثه، هاد النهار هرست ديجا يلاه هرست وجمعت الزاج. المهم غنخلص هاد النهار على خير وهاد لا فيديو هادي على خير. الا شتي وصفه فيديو غادي تحديت جميع الحواجز. فان سومين تكون فريمون عيانه مدقدقه. انا ملي كنعيا راسي كيدخل الحاجه ويديك كيديروا حاجه ورجليك كيديروا حاجه حتى شي حاجه ما كتجيب على الاخرى. نقول لكم الا عندكم لا كريم فاني ليكيد هي اللي غادي تقبطوا غادي ديروها منها معلقه كبيره. ما عندكمش بحالي غادي ديروا سكر فاني وغادي ديروا 2 خنيشات. وهادشي هذا غادي نخليه بحال دونك نتوما غادي تفيدوا وانا غادي نخليه 7 ديال الدقائق. غنديروا 7 مينوت 30 على 90 درجه و فيتاس 2 90 فوالا 90 درجه نتاع السخونيه فيتاس 2. الوغ لا كريم ديالنا هي دي ماشي لا كريم الحليب ها هو داغلا. كنجي كنزول اون فيت غير الغطايه وغندير له هنايا 1 مينوت فيتاس 4. دونك هاد الدقيقه هذه هي اللي خاصني نزيد فيها 4 البيضات ديالي. دونك نتوما الا كنتو فوق البوطه دونك خاصكم تزيدوهم وانتوما كتحركوا بيديكم باش البيض ما يطيبش. ودرتهم في قلب هذا بيغكس دازت فيه الماء لان هذا الفلون هذا خاصو يطيب بان ماغي ما تخلعوش. راه غير حطاه فوق البوطه مي على باز غيطيب في الفران. غادي خصو كبوغي بشويه باش ما يطلعش الكراميل. غادي خصو 50 دقيقه على درجه حراره 160. نبداو نطيبو. دونك في هاد الكاسرونه هادي اللي كتشوفوها هي غادي ندير فيها الرز. نورمالمون كندير فيها بولغور مي ما لقيتوش هاد النهار بحال اللي قلت لكم هاد النهار الله يخرجوا على خير. هنايا غادي ندير الرز دونك لو غيلون غران. وهنايا غادي ندير حاجه وحده اخرى اللي اون فيت نورمالمون كندير مع الكينوا. دونك عندنا جربه بروز مي فايتين جربه غادي زوينه. دونك كندير شويه تاع زيت البلديه كتسخن. الوغ كنزيد لها البصله اللي هكا مقطعه مربعات صغار، فلفله حمراء مربعات صغار، فلفله صفراء. وكنزيد حتى هي
وكنزيد حتى مطيشه هي مقطعه هكا شويه تاع قزبر معدنوس مليحه والابزار. ومهم كندير لكم ما عرفتش كيفاش كنبدل. هذه دونك حتى هي غادي نديرو فيها بصله، ملي غنديرو فيها بصله ولي زيبينار باش غادي نعمرو بهم السداد ديال الدجاج ديالنا بها. باش تشوفوني قطعت البصله بزاف هانتوما بحال اللي شفتيو، درت غير النص اللي درتو تما مي ان بو بلوس كو النص، والنص الاخر هو اللي غادي نديروه مع لي زيبينار. وهنا الماء بدا كيغلي دونك انا غندير هذا لو ري نتاع ان كلباس، غادي ندير القياس 125 غرام وغنحاول نشوف القياس هنايا. الوغ لي في على الروز المهم مازال خاصو شويه يطيب، دونك غنجي كنزيدو مع الخضره بحال اللي شفتو، وكنزيد معاه هذه لا بيغي ديال الفلفله الحمراء، ماشي مطيشه د الحك مي لا بيغي ديال الفلفله الحمراء كتزيد تعطي لو غو، كتعطي اللون شويه ما كيبقاش داكشي صافي. وخفيف درت شويه ديال لا سالاد لو ري بحال اللي قلت لكم نورمالمون سا دوفي اتر دو كينوا مي تا هكا بالرجاء تري بون. وخلاص لو بولي ديالنا بلي زيبينا دونك ملي كيطيب كنقطعو دويورات هنا جايين بحال دي بتي سوشي صحيين لذيذين. انا كنت شفت هاد لا ريسيت هادي عند ملك تشانيل جو بونس، وهي عاد كدير معاهم اون صوص طوماط. انا صراحه خليتهم غير هكا بلا لا صوص طوماط كيجيو زوينين. و فوالا ولا كريم ديالنا ها هي دي وجدات طابت، كنخليها واحد 50 دقيقه وهانتوما باش كنتاكد كندخل السكين وكيخرج نقي. دونك هادي غنخليها تبرد شويه وعاد ديك الساعات غادي ناكلوها. بيان مالك وفي بو فير دودو شو ها دودو يلا يلا tu vas brosser tes dents Inès. D'accord. J'ai combien de pages? Brosse tes dents d'abord, on va voir ce que tu vas dire. Attends, changez la couche d'abord. Alors البنات بحال شفتيو ما قديتش ندوشهم، قلت خليها حتى غدا الصباح حيت ديجا تعطلت وملي تنكون عيانه راني كنمشي بالغالونتي. بون لبسوا الاناس لا مش الاناس الملك لبسوا الملك البيجامه ديالها ونونوسه غتجلس في بلاصه. شنو غديرها ايناس دابا؟ فوالا دونك كتقرا ليستوار ديالها كل ليله. وملك حتى هي باغي في ناموسيتها كتهز اون هيستوار حتى هي كدير بحال ايناس. Charlotte aux fraises هي ليستوار ديالها بريفيري. Et moi c'est
Grande compétition, ça c'est le deuxième. اي فريمون بالنسبه للقرايه نتاع ليستوار نتاع ايناس كان صافا صافا الله يسامح الله يسامح. كنحاول نانستوري لها اون روتين صافي ديو راكم عارفين اون روتين خاصها 40 يوم باش فين كتولي اون روتين هي الحاجه اللي كديرها بوندون 40 يوم ديك الساعه ابري كتولي كتجيك عادي. دوكو دابا جلوبليج انه كل نهار تقرا و جو بونس حنا كملنا شهر حنا قربنا في 40 يوم كوم سا تبقى دائما تقرا. Attends, Alors celui-là c'est le premier. Que tu as déjà lu. Oui, c'est un nouveau pensionnaire. Et l'autre c'est le 2 que j'ai pas encore fini. Et c'est la grande compétition. Voilà, c'est bien. On est fiers de toi. خلاص الملك مع البرد مازال كنلبس لها لي جيغوتوز وتبارك الله عليها ولات نسيت لافوش وتبارك الله عليها ولات كتزوله. كان فيك الصباح كنلقاها مزوله صافي ما بقاش لابسه جيغوتوز ديالها. اوب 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 ياك يلا. الوغ au revoir. Bonne nuit Kiki, bye bye. Bye bye. باي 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 باي. بوني غادرتي قبل الوقت. بوني بوني يلا بوني ايناس لي افوا كوم سا تيكوت اوكي. يلا سالينا. بون البنات بعد ما كنحطو ميناسو كنجي وكندير لا روتين دو سوار ديالي. المهم ما ديوش على حلقي جو بونس الضو غيكون مجهد حيت انا ديجا ضرب لي دابا في عيني من جميع النواحي. الوغ بالنسبه لا روتين دو سوار فريمون دابا راني فواحد لا بيريود اللي ما كندير فيها حتى شي حاجه مقاده. كتجيني شي وقيته ان فيت اللي كنتروبل فيها مني مع راسي سورتو سي مي با مني مع راسي سي كو مني كنسافر كتلف لي لا روتين. اي هادو جوج نتاع لي ويكاند. الويكاند الاول كنت في المغرب الويكاند الثاني كنت في امستردام وهذا الويكاند الثالث جونغ السيمانه الثالثه وصافي فريمون كتلف لي القضيه راه كلشي كيتروبل عندي ما كاينه لا روتين لا والو. غندير المينيموم اللي غتشوفوا دابا. كيبدا انني كندير ماكيي كنخدم هادي لو ميسلير نتاع نيفيا لي نيتوايون ولا لي ديماكيون تاع نيفيا فريمون كلهم زوينين بزاف. فوالا زعما جربتهم كاملين كو سوسوا ديال العينين هذا نتاع فيزاج وعندي واحد اخر سبيسيال جو هذا الغوز. كان عندي الكحل عندي واحد اخر سو فورم دو جولي فريمون كلهم زوينين بزاف. انا المهم اخترنا ما فيش شي حاجه كبيره لانني بحال شتي ورا ما كنتش دايره شي حاجه كبيره. المهم ديك الوسيخات نتاع النهار ومن بعد غادي نغسل وجهي دغيا ميم با جون دابا فريمون راني فواحد الحاله اللي حتى لو سافون تنغسل وجهي بلا بروس والسافون ما عنديش كانتها دوكو ميها وكنخرج على المهم التونيفيون ما غنساوش حيت سورتو ملي تنكون ماشي ماكيي ما كنتش دايره فون دو تان ولا شي حاجه كيجيني وجهي فريمون ما محتاجش انك تغسل بالصابونه اي تو. هذا غلط فادح. مي المهم انا بحال اللي قلت لكم راه غادي نبارطاجي معكم داكشي اللي غادي ندير كيلو غادي ندير لا زواق لا والو. هادشي هذا كامل ملي غادي نجي ان شاء الله غادي ندير اون روتين كومبليت حيت فريمون وجهي خاصو يتنيطوايا مزيان. هذيك لا روتين اللي تاع الكوكونين تاع الويكاند غادي نفيلميها لكم. غندير لا كريم دو نوي ديالي اللي هي هذه ديال كلاران سي لا غام ملتي اكتيف نوي. كنت بدلت لا غام وعاوتاني رجعت لها حيت كنت درت واحد التغيير في لا روتين ديالي. الا كنتو متبعيني في انستغرام راه تكونوا عارفين مي ملي بدلت لا روتين ديالي فريمون وجهي كيلدق سورتو ملي درت لا فيتامين سي. دايوغ راني اولا نفيلمي لكم فيديو تاع لي برودوي فيني نهضر لكم فيهم على لي برودوي لي سالي ديرنييرمون ومنهم لا فيتامين سي نتاع كلينيك اللي هو ما تنيش كاع وصافي. هذا نتاع المغازات هذا روتين المغازات. الروتين تاع الحلقات نتاع لي سوان غيكون قريبا ان شاء الله. دابا من بعد غادي نمشي المهم غادي نزابي لكم لا بارتي اللي غادي نجلسوا فيها قبات لا تيلي مع مهدي وداكشي كامل لانكم راكم عارفين كاينه اون فيد كوبل مي بون ما كنبينوهاش كامل. مي غادي نجيو لحاجه واحده اخرى اللي كندير دائما قبل ما نعس غادي تشوفوا. هذا البنات من الحاجات المهمين اللي وليت كندير قبل ما كنعس. هذا اول حاجه تفاري ولاو في واحد الحاله يرثى لها فريمون كيتهرسوا حتى حالتهم دوكو كندير هاد لو سوان هذا ديال ايغوم. دابا هذا واخا نكون عكزانه ميته ايتو مي تفاري في واحد الحاله بحال اللي قلت لكم حالتها كنديرو ان جور
انا نفسركم كيفاش كنديرو، مي فريمون كيقوي الظفار، كيخليهم يطولوا وكيصححوا. الوغ انا هذه النوبه جو بونس النوبه الثانيه هذه ولا الثالثه اللي كنديرو. تو سامبلومون كديروا النهار الاول كدير اون كوش، ابري كتجي كتمسح نهار الثاني كتعاود لا دوزيام كوش، ونهار الثالث كتمسح وكتعاود. سي تو سامبلومون كوم زو، خاصك تسالي لا كور ديالك. دونك الا كانوا عندكم طفالكم فحالي كيتهرسوا ما كيبغيوش يطوالوا كيمشقين فريمون، ديك الطفل اللي في اكفسي حالاتي كنصحكم ديروا هذا ديال ايغوم، وهذا كنديرو واخا ما عرفتي شنو يكون. وحده من لي ريزوليوشن اللي درت في 2019 هي انني نبدا نقرا كتاب قبل ما نعس. هذه سي اون شوز اللي كنديرها فريمون. جون دابا حنا شحال، دابا حنا في فيفري، دونك هذا كتابي الرابع فريمون، حيت شي بقوه المسلسلات كتحس براسك بحال تكلختي، بحال اللي كيمشي لك الفوكابولير ديالك، كيمشي لك المهم ديك لو باغاج ديالك نتاع قرايتك، داكشي اللي تعلمتي بوندون دي زاني كيمشي لك، سورتو ملي كتخبط وكتقلبها المسلسلات التركيه encore pire. نقولوا المهم سيري امريكان على ريغار كتحفظ، كيمكن لك تقاد لونجلي ديالك وتتعلم تهضر بلونجلي بيرفيكسيوني الا كنتي كتفرج لي فيلم امريكان. اما لا فيلم ترك من غير انك تحفظ كلمات صغيره ما حتى شي حاجه، اوكين فالور اجوتي ما كيزيدوا لك. دوكو قلت ما غاديش نقطع الافلام التركيه حيت مبليه بهم، مي غادي نبدا نقرا دي ليفر كل ليله قبل ما نعس 5 6 الوراق، المهم شحال ما كان، سي جوست باش نتثقف، باش نجمع عاوتاني لو فوكابولير ديالي، باش نعرف شي حاجه جديده اي تو. دونك قريت 3 ديال الكتب واحد الان، قريت لا في دو تران، قريت بريده نتاع باولو كويلو جو بونس عرفت فين هو، وقريت نتاع تازما مارت لو ليف تاع تازما مارت فايت اللي بارطاجيته معكم. فريمون 3 كتب زوينين. الوغ الكتاب الرابع اللي راني ديرنييرمون هو هذا ليستوار دو ماروك. فوالا سي جوست ثقافه عامه، حيت سيرت قرانا ليستوار دو ماروك وقرانا داكشي كامل في التاريخ ديالنا، مي كنساو والمعلومات ديالنا الا ما بقيناش كنقراوهم وداكشي ما خاصنا نجدو دائما المعلومات ديالنا باش نبقاو عاقلين. اي قلت سي لوكازيون ملي غادي نبدا نقرا دي تروك ديجا على المغرب، المهم دي تروك اللي كيما انتريس انا وهادشي اللي كاين. فوالا سا سي ما روتين دو سوار. كيف ما كانت هاد الليله هادي، كاين شي نهارات كتكون مبدلين، في الويكاند كتكون مختلفه، المهم كل نهار ورزقو، كل نهار شنو تيكون. نهار غادي نطيب فيه، نهار ما غاديش نطيب فيه، نهار غندخل بكري، نهار غندخل معطله، كل نهار وكيفاش كيوقع. حاجه واحده اخرى بعدا شي نوبات بالليل ملي كنجي نعس فريمون، ملي كنحس بوجهي انه ماشي ادغاتي مزيان، كنحس بوجهي ناشف، كنجي وكنخدم هاد لو ماسك هذا نتاع دكتور جارج بونس. هذا سي ماسك كديرو بالليل ملي كتجي تنعس، باش ملي كتفيق في الصباح كتفيق لابو ديالك الي نوري. المهم كتحس بلابو ديالك نوري، راكم المهم كتعرفوا الاحساس ملي كتكون لابو ديالك كتحس بحال اللي منفوخه، بحال اللي فازكه ومنفوخه هكاك. مي هذا ملي تجي ديرو خاصك فريمون تكوني درتي ان تري بون نيتواياج للفيزاج ديالك، سيتادير تكوني نيتوايتي بلا بوس نيتوايونط، درتي لو غوماج، درتي داكشي كامل، لانك ملي كديرو فوق وجهك وانت وجهك ما نقيش مزيان يمكن له يعطيك الحبوب فريمون لي في كونطرير انه يمكن له يوقع لك. اي بي فوالا دونك هذا حطاه عند راسي ملي تنحس براسي وجهي ماشي هو هذاك كنخدمو، وهذا ما كان. دونك جيسبر ان هاد الفيديو هادي تكون عجبتكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديده، وبروبوزيو عليا عاوتاني شي فيديو اللي تبغي انني نفيلميها لكم افيك غران بليزير. سور سو جو vous dis à bientôt وبسلامه.